اللي ساعد أحمد في مكونات شخصيته على تحقيق هاي الميدالية أكثر إشي التصميم اللي عنده. إذا حط إشي في راسه أحمد لازم يجيبه شو ما كان يعني. I can't talk what I feel. Really it's amazing. الميدالية اللي حققها أحمد دخلت الأردن بوابة التاريخ. هي أول ميدالية ذهبية للأردن رسمية. This is the first medal in Jordan. أحمد قدوة لإلي لأنه بالرغم من الظروف الصعبة قدر يجيب ميدالية ذهبية. أهلي بدعموني مشان ألعب تايكواندو، بدعموني 100%. أول شيء إنه يعني بتحس إنه الأردن صارت معروفة عالمياً وصارت موجودة على الخارطة العالمية. قليل الناس من العالم كانوا بيعرفوا الأردن. التايكوندو هي أفضل طريقة لحفظ الجسم والعقل والروح والبدن. فالتايكوندو خارج المخيم أثرت على كثير سلوك طلاب. إنه في كثير ناس صارت شايفتني قدوة، مع إنه هذا إشي كثير صعب إنه الناس تشوفك قدوة، بدك تتصرف كل تصرفاتك تكون بالطريقة الصحيحة. The first ever Olympic champion in Jordan. اليوم اللي أحمد فاز فيه بالميدالية كان يوم كتير حلو، إنه حدا إنه من بلدي جاب ميدالية ذهبية بالأولمبياد. أول ما جينا على سوريا جينا على المخيم الأزرق، سكننا في الأردن المخيم الأزرق. طبعاً سلمونا قرفانات، وكان في منظمات كانت تساعدنا على شغل أعمال أي إشي وشكاوات. هلا الميدالية هاي كان إنه إشي كبير، لأنه إحنا من زمان عم ندور على أي ميدالية رسمية بتاريخ الأولمبياد. تغير فيني إشي إني ألعب بطوليات مثل أحمد بالغوث تعلم منه. إنه بدي أحقق إشي لبلدي، وإنه أعمل إشي بقدر إني أرفع فيه علم الأردن لبرا وبس. إنه في كتير ناس صارت شايفتني قدوة، مع إنه هذا إشي كتير صعب إنه الناس تشوفك قدوة، بدك تتصرف كل تصرفاتك تكون بالطريقة الصحيحة. Olympic title, double world champion, and Abogash from Jordan, the 20-year-old. هذا الكوري كان أصعب مباراة، لأنه هو كان أفضل لاعب بالعالم بالسنة هاي اللي لعبناها والسنة اللي قبلها. هاي الضربة هون رجعتني على المباراة، هون أخذت 3 نقاط، صارت النتيجة 8-4، صار في 4 نقاط، رجعتني وحمستني أكثر وحسيت إني قريب من الفوز أكثر. Wow, this is amazing. It really is tremendous stuff, and it's all about attack and counter-attack this. هاي اللحظة كانت زي ما احنا شايفين من أكثر اللحظات اللي كنت مبسوط فيها، لأني عارف إني فزت على الشخص هذا، وهو كان أصعب واحد في الوزن، وعارف إني راح أوصل نهائي. المنافسين اللي بعدين كانوا أسهل بكثير. The man from Jordan, expansive, electric, and into the semi-final. يعني أحمد بصراحة مش إنه العلاقة بيني كلاعب أو مدرب، هو أخوي الصغير. يعني أنا بدير يعني مش بخاف عليه بس من اللعب، بخاف عليه من أي شيء حواليه. من يعني هو بالنسبة لي يعني هو يمكن سر النجاح بالأولمبياد إنه هو زي أخوي، وأنا يعني مش علاقة لاعب ومدرب أو زي، بالعكس هو زي أخوي الصغير، وقلت لي بخاف عليه من أي شيء يعني. يعني هو كان مبين من هو يعني من هو صغير، كان احنا بصير عندنا بطولات هون بالأردن الأول صغار، فكان هو مبين من هو صغير إنه هو يعني أحسن واحد بعمره، وكان كثير مميز، وكان مبين فيه الذكاء والجرأة والمهارة، يعني مهارة اللاعب تايكوندو. وكان مبين من هو صغير إنه هو يعني مشروع البطل الأولمبي تبع الأردن. وبصراحة من هو صغير يعني كان مبين عليه إنه هو بطل أولمبي قادم.
صار عنده هدف انه يصير زي احمد واجيب كمان ميداليه، لانهم هم شافوا انه صار احمد يعني مثال مثلا للاعبين، فصار هدف عند هذا اللاعب انه مثلا احمد جاب، انا بقدر كمان ليش ما اصير زي احمد واجيبه زيه. فصار يعني هو احمد جابها اول مره، بس انه الكل صار يحلم فيها انه يجيبها كمان. الوطن العربي أجمع بنادي على الأردن وعلى الأردنيين النشامة. النشامة يعني اللي عندهم الكرامة والعزوة، البلد المضياف لكل الناس، ما عنده أي مشكلة مع حدا. الأردن بلد الأمن والأمان، بلد المضياف، بلد كريم. لاعب التايكوندو أحمد أبو غوش الذي حصد الميدالية الذهبية. أبو غوش هو البطل الأردني الأول، حصل الميدالية الذهبية بالأولمبياد يعني، ورفع راسنا وراس الأردن كلياتها. والله لفت انتباه الأردنيين جميعا، لأنه هو كان من يعني هو باعتبار علم من الأعلام، لأنه أعطانا ميدالية ذهبية لأول مرة بتحصل عليها الأردن، فهي مفخرة لنا جميعا. أكيد إنجاز عظيم كثير وفخر كثير يعني للشعب الأردني بشكل خاص وللشعب العربي بشكل عام. بعد ما فاز أبو غوش صار أولاد كثير جيل صاروا يلعبوا تايكوندو. قديش بيستقبل الناس، قديش بيستقبل لاجئين، مع هيك ما بيتأثر، بضله بلد هادي، بضله بلد جميل. يعني بحب أحكي للناس كلها اللي برا، تعالوا شوفوا الأردن، شوفوا المباني اللي في الأردن، شوفوا الوضع العام اللي موجود في الأردن. الأولاد الصغار بحب أحكي لهم، خصوصاً اللي شايفين إنه بدهم يوصلوا لإشي. أي بني آدم عنده أي حلم أو أي إشي إنه بقدر يحققه، إنه مش فيش إشي صعب، لأنه في كتير ناس أنا كانت تحكي لي إنه والله أنت مش رح تعمل، في 1000 حدا قبلك راح وما عمل إشي، فإذا ما كان عندي إصرار وما كان عندي إرادة إني أعمل هذا الإشي ما رح أعمله. المخيم الأزرق للاجئين استقبل الهاربين من الحرب من سوريا، من الدمار. بطبيعة الحال سكان المخيم بحاجة لرعاية تامة من كل الأطراف، مش بس الرعاية المدارس أو الأكل، بحاجة لرعاية في الروح، في الانضباط، في التهذيب، في النفس. فالتايكوندو هي أفضل طريقة لحفظ الجسم والعقل والروح والبدن. فالتايكوندو خارج المخيم أثرت على كثير سلوك طلاب. فالاتحاد الدولي تبع التايكوندو وقع مع اليوان اتفاقية إنه يعمل تدريب تايكوندو للأطفال داخل المخيم. فعلا بدأنا التدريب إحنا، وتغير كثير سلوك الطلاب، انضباطهم، الروح الرياضية عندهم بينت كثير بشهادة أهليهم، بشهادة المنظمات الدولية اللي في المخيم. تحسنوا أخلاقهم كثير بالانضباط والترتيب، بالإضافة للياقة البدنية والدفاع عن النفس. أهلي بدعموني مشان ألعب تايكوندو، بدعموني 100%. الصراحة المشاكل اللي بنعديها هنا بالمخيم الأزرق بالتايكوندو، ما في معدات طبعاً للآلات التدريبية، وما في نادي طبعاً، عم نتدرب أهداف بسيطة بس. كان أحمد من طفولته يعني شقي، كتير حركة، كنت أتضايق من كثرة الحركة تبعه. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أحمد حيكون قدوة للأجيال الجديدة الصاعدة. والله شخصيته أنا حكيت لك قوية، يعني محبوب عنا في البيت بشكل عام، وحتى الجيران بحبوه وبيحترموه. هذا يعني ايش بقول له،
شخصيته أكبر من سنه بالنسبة حاليا يعني هو عمره 21 سنة، لكن أنا بقدره حوالي 30 سنة بالنسبة لهذا. مخه واسع من هذا، بتقبل الأمور يعني بكل صدر رحب يعني. أو الحمد لله أيام معنا كمان إن شاء الله. هلا أنا بالجامعة تأخرت شوي عن يعني تأخرت عن الدفعة اللي أنا معاها، بس كان لأنه في سبب. أنا وقفت عشان في عندي ألعاب أولمبية وكان في عندي معسكرات وبطولات. طبعا أكيد هو يعني الانتصار اللي حققه أبو غوش هو شيء كثير مهم بالنسبة للرياضة الأردنية، كان شيء الأول من نوعه. اعتبر الأستاذ أحمد بطل يقتدى فيه، خصوصا بعد أخذ هذه الميدالية الفريدة من نوعها في تاريخ الأردن. والله هو إن شاء الله يعني نحن نشتغل على الموضوع، وبرضه كمان يعني ما شاء الله أبو غوش لما جاب الميدالية يعني زي فتح لنا مجال، فتح لنا أمل أنه ممكن الإنسان يوصل، أنه يعني ممكن البني آدم يكون يعني يوصل للشغله اللي بده إياها. يعني هو إنجاز يعني ما شاء الله يعني. طبعا شيء طبيعي، لأنه إذا في شخص معين استطاع إنه يوصل بالرغم من كل الصعوبات اللي كان يواجهها للعالمية، فشيء طبيعي إنه أي إنسان ممكن إنه يعمل، ما في شيء مستحيل. أصبح هو مثال لكل الشعب الأردني أو للطالب الأردني، أصبح مثال لكل الطلبة، أنه بيمثل تحدي لكل الطلبة أنه ممكن بصراحة أنه نعمل إنجاز على مستوى عالمي أو على مستوى أولمبي. بما أنه أحمد أنه اللي من بيئتنا قدر، فلذلك الكل ممكن من الطلبة، فهو أصبح تشجيع لهؤلاء الطلبة اللي موجودين في الجامعة الأردنية. أحمد أبو غوش بصراحة هو حافز أساسي، وإحنا في الجامعة الأردنية نولي كل الاهتمام برياضة التايكوندو، لأننا نستطيع من خلالها الحصول على إنجاز على مستوى عالمي، زي ما حصل معنا في اللقاء الأخير في بطولة العالم للجامعات، وحصلنا على برونزية الجامعات في التايكوندو. لمس مقعدة. اوكي. ثاني شيء لاعبات التايكوندو كمان انه حصلوا على انجازات مباشره بعد ابو غوش. كل لاعبين التايكوندو صار عندهم نظره انه ممكن يحصلوا الانجاز اللي حصله ابو غوش بشكل اساسي. حتى بالالعاب الفرديه الثانيه هي اثرت على لعبه الكاراتيه، وشايفين انه لعبه الكاراتيه حاليا قاعده بتنجز، وفي عندنا ابطال من الجامعات حصلوا على ميداليات ذهبيه على مستوى اسيوي حاليا نتيجه التحفيز اللي صار من خلال ابو غوش. في كل مادة أنا بدرسها بحكي برضو عن الشعور اللي عشناه إحنا مع أبو غوش هناك، بحكي إنه قديش بيمثل هذا إشي عظيم بالنسبة لكل حدا حضر اللحظة هاي في الملعب نفسه. بصراحة أنا بالنسبة لي إنه أشكره جدا إنه عيشنا هاي اللحظة، وإنه كنا جزء شاهد على هاي اللحظة من التاريخ. هلا المباراة مع اسبانيا، هذا الاسباني معاه كان ذهبية اولمبياد 2012. كان هلا الحسابات كانت انه مش اصعب من اللاعب الكوري، بس السي في تبعه انه معاه ذهبية اولمبياد 2012 بضل انه كان خطير بالنسبة لمدربي وهيك، بس انا كنت شايف انه اللاعب مش كثير قوي. بلشت أنا اللي أضغط من أول المباراة، وحتى أول تقريباً 20 ثانية جبت أول نقطة. ثانية هون كانت من أحلى اللحظات، أكثر من المباراة النهائية كمان، لأنه هون عرفت إني وصلت للفاينل وضمنت الميدالية. زي ما شايفين أنا والمدرب كيف اجتمعنا على الأرض وعبطنا بعض، وهيك وصلت على المباراة النهائية. Abu Ghosh, he's into the
Olympic Games final, and what a tremendous performance from start to finish, just perfect. حبيت ألعب تايكوندو لأنه حبيت الرياضة وحبيت أوصل إشي بالمستقبل. رياضة تايكوندو بتعطيني طموح وبتعطيني ثقة بالنفس وقوة. هي حقيقة زادت ثقتها بنفسها، يعني صارت إنه هي حالة كان من النوع اللي نوعا ما بيستحي زيادة أو بخجل زيادة. مع رياضة التايكوندو يعني حسيت في تطور شوي بشخصيتها، يعني طورت شخصيتها زيادة وصارت ثقتها بنفسها أكثر من ما كانت قبل ما تلعب تايكوندو. فأنا حبيت إنه يعملوا رياضة عشان شوي تأخذهم من اللي هي السوشيال ميديا والأجهزة الإلكترونية بدل ما يضلوا موجودين في البيت. بعدين رياضة التايكوندو بتعطيهم دفعة معنوية، بالإضافة بتزيد ثقتهم بنفسهم. بالتالي إنه يعني بصير في عندهم نوع من الطموح لأنه يوصلوا لمراتب أعلى بكل مجالات الحياة، لأنه بتساعدهم بكل مجالات حياتهم. أحمد كان بطل عالم، بعدين انصاب سنتين كاملين ما لعب، فكان هو في باله لا أنا بدي أرجع عشان أثبت للعالم هاي، عشان أفرجيهم إنه لا أحمد بيقدر، أحمد موهوب وأحمد عنده الإمكانيات كاملة. اللي ساعد أحمد في مكونات شخصيته على تحقيق هاي الميدالية أكثر إشي التصميم اللي عنده. إذا حط إشي في راسه أحمد لازم يجيبه شو ما كان. يعني هاي الميدالية كانت حلم بالنسبة للأردن، حلم متحقق. يعني حلم من أول مشاركات الأردن في الدورات الأولمبية من 84 كانوا بيحلموا إنه نجيب ميدالية في الأولمبياد. حلم يعني بتحكي من 84 تحقق في 2016. شوف الفترة يعني 32 سنة تقريبا نحن بنحكي فيها. 32 سنة بدأنا بال 84 أحمد ما كان موجود أصلا، أحمد 96 لأنه ولد. انبنى هذا الحلم كله خلال هاي الفترة. 96 أحمد كبر عشان يجيب لنا ميدالية في 2016 وهو عمره 20 سنة. أنا وأحمد إلا بنعرف بعض تقريباً 9 سنين من 2008. تغيرت حياة أحمد من بعد ما أخذ الميدالية، صار عنده كتير مسؤوليات، زادت المسؤوليات عليه، صار مطلوب منه يجيب ميداليات أكتر، يحافظ على المستوى اللي هو وصل له. حياتي أنا تغيرت، أنا دائماً كنت مع أحمد قبل وبعد، صارت الناس برضو تعرفني أنا أحمد صدام وأحمد دائماً مع بعض. أحمد قدوة لإلي لأنه لما قرر إنه بده يجيب إشي بالأولمبياد جاب ميدالية ذهبية، وإنه ضل كتير متواضع وإنه ضل بحب يساعدنا. إن شاء الله أولمبياد 2024 وأي بطولات عالمية بجيبها بيكون إنه بنبسط كتير. في حدا حاب يسأل سؤال أحمد؟ شو شعورك لما جبت الميدالية الأولمبية؟
كنت كثير مبسوط. هلا لما تتعب زي كيف لما انت تقدم توجيهي تضلك تدرس طول السنه واخر إشي تنجح، فانا صار لي تقريبا 15 سنه بلعب تايكوندو، فانه لما كل تعب ال 15 سنه هدول والاصابات اللي مريت فيها انه تحسه انه ربنا عوضك في كل التعب هذا، تكون كثير مبسوط وشعور جدا رائع. هلا كنت تخاف لما تلعب مباريات وانت صغير؟ ليش خايفه؟ طيب انت بتسالني. لا في توتر دائما بيكون. انا عارف انه 3/4 اللعيبه بدخل شوي متوتر وخايف، بس التوتر طبيعي. بس اذا التوتر غلبك هون انت رح تخسر المباراه. بس اذا انت غلبت التوتر هاد وسيطرت عليه هون رح تكون الامور. احنا بنلعب لعبه قتاليه فلازم الواحد يكون متوتر شوي بس ما يخاف، لانه اللي بيلعب برياضتنا احنا رياضه قتاليه، اللي بده يخاف اولها لازم كلنا نخاف. من انا صغير كنت اخاف، كنت ما بحبش حدا يضربني وما احب اضرب حدا، بس شوي شوي لازم خلص توصل لمرحله انك تبطل تخاف، تدخل على الحلبه متوتر بس مش خايف. لما أبو غوش أخذ الميدالية الذهبية في ريو كان عندي حصة ثاني يوم في التدريب في المخيم. أجيت هنا الطلاب يعني كان هون لسه مش واصلتهم الكهرباء، بس كانوا عارفين الأخبار كيف عرفوها وكلهم كانوا يسألوني عنه. فكانت كثير للاعبين التايكوندو إلهام، هم عايشين بالأردن وبتهمهم أخبار الأردن، فكانت كثير إلهام لهم بطموحهم لقدام، وصاروا يتابعوه ويسألوني عنه دائما. واحنا اكيد رح نعمل له زياره يعني في المخيم. هدفي بالمستقبل اني اكون معلم تايكوندو. بحكي لهم طبعا هاي التايكوندو، طبعا التايكوندو شيء يتدرب. هاي التايكوندو كثير حلوه، اللياقه الصغار والكبار كمان طبعا بيحافظوا على جسمهم وبيدافعوا على نفسهم طبعا، وراح يتعلموا اشياء كثير. يعني بس الواحد لما يتدرب تايكوندو ما بيقدر يحكي الاشي الشعور اللي فيه. Ahmad Abagoush from Jordan, shoes to fill here as they take the steps into the arena. هاي الجولة الأولى من المباراة النهائية مع اللاعب الروسي. طبعا كنا متوترين من موضوع واحد، إنه قبل ما ندخل على المباراة إنه أكون ضامن الميدالية وأكتفي في الميدالية الفضية، بس الحمد لله ما كان عندي التفكير هذا. فمن أول مباراة كنت داخل وضاغط وواضح إني بدي أفوز. Distance is important and it is the distance from Abagoush and he finds one. فعبين ما دخلنا على الجولة الثالثة. The Jordanian, a little push kick scores there for Ahmad Abagoush. في هذا الوقت بصير هو بده يهجم عشان يتقدم بالنتيجة ويرجع للمباراة. ضايل 45 ثانية، النتيجة 3-1. هاي اللحظة بس يكون بده يتقدم أنا بستغل إنه هو عم بيهاجم فسجل ضربة وجه هاي 4 نقاط. Will he be able to take the Olympic gold medal to match his performance? The time has ticked down. هون خلصت المباراة وخلصت النتيجة 10-6 وجبت الميدالية الذهبية وكانت من أحلى لحظات حياتي. Big moments for Jordan here, their first ever Olympic champion in taekwondo. هلأ بيصير السلام الملكي. طبعا هذا ما أظن إنه في شعور أروع من هيك. كل الناس بالصالة بتوقف عشان تسمع السلام الملكي. علم الأردن أعلى علم بين الأعلام الموجودة جنبه، روسيا، إسبانيا، كوريا، وفي محفل كبير زي الأولمبياد. يعني كان شعور كثير رائع. What can you say? Brilliant taekwondo and well deserved of that Olympic title. توقعت انه يعمل تغيير عن طريق انه مثلا كثير ناس تعرف الرياضه اكثر. هلا احنا بجوز ما كان الناس تتفرج على الرياضه كثير، خصوصا رياضات فرديه زي رياضه التايكوندو. هذا الاشي اللي كنت مبسوط منه، انه كثير ناس بعد الميداليه صارت تتابع رياضه التايكوندو، صارت تتابع الرياضه بشكل عام، عرفت اكثر شو هي الالعاب الاولمبيه. فهاي الشغلات هي المهمه كانت.
أي حد عنده طموح وحاب يوصل له بتخليه دائما في باله ويحاول إنه يوصل لهذا الشيء. ما بيحكي إنه صعب، ما في شيء صعب، إذا بدك شيء لازم توصل له وبتقدر توصل له بالآخر. بعد حصول أبو غوش على الميدالية الأولمبية أصبحت رياضة التايكوندو هي الرياضة الشعبية رقم 1 في البلد. انفتحت مراكز كثيرة لممارسة التايكوندو. الجيل الصغير أو الشباب الصغار كلياتهم صاروا بيحبوا أنه يمارسوا لعبة التايكوندو لأنه عندهم في أصبح أسطورة بيمثلها أبو غوش. كان شعوري أنه هو بطل شجاع، يعني الصراحة عجبت فيه وعجبني فيه تركيزه مثل ما حكيت هلا. أنا نفسي أفوز ببطولة الأولمبياد. بعد ما جاب الميدالية صار عندي ثقة بالنفسي أكتر، وإنه صار إنه عندي دافع إنه أنا بدي ألعب وبدي أعمل إشي لبعدين. الميدالية اللي حققها أحمد دخلت الأردن بوابة التاريخ، هي أول ميدالية ذهبية للأردن رسمية.